وطن عظيم وشعب مخلص وقادة وارض علمها غير عن كل الاعلام. ارض عليها صارت اطهر ولادا، ارض النبي واصحابه الغرى الاعلام، ارض الرسول وعمر وابو قتادة، منها سطع نور غاشة الشرق والشام. واليوم أخو نوره وهذه بلاده، المملكة حضن العرب قلب الإسلام. يقودها وانعم بها من قيادة، خادم بيوت الله وللأمة إمام. سلمان سلمان العزم والإرادة، أعظم ملوك الأرض من عرب وعجاب.